السلام عليكم حوامل، رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحه والسلامه. بالنسبه للاخوات اللي سولوني على لي سناك اللي كنت كناكل ما بين الغداء والفطور والغداء والعشاء وقبل ما نعس، حيت ضروري قبل ما تنعسي تا هو خاصك تاكلي شي حاجه خفيفه باش ما تكونش فتره صيام مده طويله، حيت قد ما كليتي فتره صيام طوالت ما كليتيش مده طويله اكثر من 9 سوايع، السكر كيطلع في الدم. علاش داكشي كيفيقوا بزاف الناس في الصباح الحوامل كتلقى راسها السكر طالع، كتسول علاش حيت ما كليتيش في الليل قبل ما تنعسي، ضروري تاكلي شي حاجه. هادو بعض الصور ديال لي سناك اللي انا كنت كناكل بارطاجيتها معكم. اللي ما فهمتش اي حاجه في اي صوره تخلي لي كومونتير وانا نجاوبها عليه لتحت، نعطيها التفسير كامل. الصور راه واضحه بزاف، وهذاك الكراكرز راه بالقمح الكامل، والتشيز اللي هو الفرماج راه اي نوع فرماج جبن ولا اي نوع فرماج اخر اللي ممكن تاكلوا المرأة الحامل تقدري تعوضيه في هاد الصور هادو. واي استفسار خليوا لي كومونتير انا نجاوبكم عليه.